السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في القناة تاعكم رزقة plombier، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نزيدو الضوء باش نشوف الضوء ناقص. اليوم غادي نوريكم خدمة جديدة اللي خدمناها خطرة فاتت تاع AADL كي ولات دايرة. سي رانا في التالية كاع رانا نكملو. نهضر لكم اليوم، نشرح لكم فيديو على هادو كاين في الكحلين، les jeux de bouchons كاين في الكحلين، حنا ما لقيناش، دخلوا retard. طيب سنا فات فينا حليناهم وكاع. هذو radiateur Ital درناهم كحلين باش تخرج خدمة شابه، خاطر كلشي كحل وابيض في ال simple، كلشي في ال simple. الخطرة اللي فاتت وريتكم في الفيديو تاع AADL الجزء الثاني، طلقنا الماء، درنا ال bouclage، بلعنا هذو كاع، ركبناهم وطلقنا الماء باش تبان تاني بنت à l'aise. كي هكا تقلع داك التوسويس وصاي. انا خدمتي garantie 100%، تقلع داك التوسويس كاش واحد ضربتي وكاش عفسه، هي ما يصرا والو. كي تكون تخدم مع عرف ومع ناس confiance ومشي بغضيين وقلبهم بيض ومزين النية، دايما تربح و jamais صرا problème. هذا ال problème تعود طردقت ودارت وعملت، تلقاهم غير عند البغضيين، الحزد البغض اللي قلبها مدود، يجيب لي تاع التكوين المهني، يجيب لي تاع البلاكه هذوك اللي jamais يخدم، اللي ما غير يدمر وصاي، يحوس les affaires وصاي. لا ما شاء الله رانا طالقين الماء سينا صوالحنا. غير بغيت نوريكم كي جاو دايرين ما شاء الله، خرجوا شابين هايلين ما شاء الله. ها رانا طالقين الماء، عمرنا الماء، راني طالق الماء ودوك دروك ما غاش نوض ال chaudière حتى نخليهم معمرين 24 ساعة ما ولا 8، خليهم معمرين خارجيهم. خاطر البومبا راني داير circuit تاع ال sanitaire مع تاع الشوفاج، راهي تخدم كيما ال vase d'expansion. هذه هي كيما تاع ال couloir بيضاء، غادي نركبها، راني نقارع لها بواحد شوية هكا نركبها. الاخرين كاع ركبتهم خرجوا شابين. هاي تاني هايلة. الضوء التليفون ضاع نبدله ولا الضوء ولا مانيش عارف، راني غير نزيد. هاي تاني خرجت هايلة ما شاء الله. ها خصنا نلقاو كلشي منقي، غير التيق التيق اللي ما نلقاوهمش نساوهم ولا مش عارف. بنتر نلقاه كل سياق ولا سياقه. هادو ندير لهم شوية سيليكون باش نركبوهم هاك. هاو تاع الفان اللي كنت تقول لي ما كاش، هاو تاع الفان خير ربي. هادو شريناهم déjà قبل، ندير لهم شوية سيليكون باش تخرج خدمة شابه. شوف ال design تاعها كي خرجت شابه ما شاء الله، مع les interrupteurs مع يعرف يدير تناسق في الالوان. هذا السيد اللي راني عنده يدير تناسق في الالوان ويخدم ما شاء الله. هذو radiateur Ital تاع الجزائر، صناعة جزائرية. طلقنا كي تبغي تسيي ركب راديتور تاعك، ما تنوضلاش ودير ولا عمر. انا ندير ال tuyau تاع ال chaudière ها ولا نديره مع ال distributeur تاع الشوفاج، وراني ندير bouclage في ال départ وال retour بال serpentin تاع الدوش. عمرتها راني نقول الخطرة اللي فاتت وخليتها معمره واحد تبان في 3 شهور ولا 4 شهور، فايت 4 شهور ولا معمره مطلوقه، غير ما تبقاش تحل الروبيني، خاطر كان الروبيني تحلها تولي يسيل منها الماء، تحش les robinets وتخلي خدمتك 3 شهور ولا 4 شهور ولا كيما تبغي. بولا السكنة هذا داير retard، هذا راه في 5 سنين ولا 4 سنين يخدم، دار retard يا راهي قاعد تماسي هما يبنترو. كي يكملوا صوالحهم وكاع نجي نركب انا راديتير، نركب لها صوالحها، نطلقها الماء نبارجيها ونخليها، خليها وندير تحتها كرتون ولا نبدا نفيريفي في القطرة هنا، قطرة كاش قطرة كاش fuite كاش عفسه، هي ما غاديش تلقى، هي 99% معايا ما غاديش تلقى ولا تلقى عفسه زوج هكا قطرة تزيرها bouchon من الخوف ولا عفسه نسيته، ولا كيما les jeux de bouchons ندير لهم تيفلون، دوك البيضين ندير لهم تيفلون ولا الاخرين ندير لهم téflon liquide. تلقى الحية هنايا لا غالب ماملو جاني من الداخل من برا، بصح معليش ماشي حاجة défaut ولا. حنا على جيتكم بنوريكم بلي طالق الماء باش تما خلاص مسيقينها، نسيقها البنتار مع البومبا. البومبا ما تطول باش تقلع، خاطر تخدم كيما ال vase d'expansion مع même serpentin فيها الماء كلشي راه مطلوب. الحية راهي مغبره خصنا نلقاوها. la pompe تطول باش تقلع، خاطر ال circuit اللي داير كيما ال vase d'expansion normalement بحال هاك تقلعها. هاي الحامي حق راه كله هاي قلعت. بولات نخليها محلول. بيلا ماهيش كاينه جماعة، بيلا حذاري ثم حذاري، بيلا ماهيش كاينه وقارضت ولا دير لها احتكار ولا ما بيش هاد البلاد كاين تمشي ديروا لها احتكار ولا مانيش عارف، والله ما عرفنا. هذه تاني هايلة ركبتها، شوف كي جات دايرة ما شاء الله. هايلة. جماعة تاع ادي اللي بغى يخدم ولا رانا هنايا، ما كاش كاع مشكل. تسقسونيش على الاسعار، الاسعار كي تسب السومه زايدة شوية ما تقعدش تقول لي كاين لم يخدموا قال كاين طي طي طي. اخويا انا نعطيك garantie 5 سنين وندير لك les essais ونزيد نخدم لك معاك بال étapes ون vérifier لك كاع صوالحك، وما نقعدش تاع ركب وروح ولا دير واسي ولا ديك الخضرة العايه، ولا نخدم لك وروح نحرق في البوطي ولا عفسه ولا خدمة مريقله متقونه، الحمد لله، على النقاوه، ما تخدمش على الوسخ. هذه هي، درت لكم فيديو. هذه هي ال radiateur ايطال، ال radiateur ايطال تاع الجزائر مش الالومنيوم. هاي الكرتون تاعها كي يجي داير. هذه شريناها ومن بعد قعدت شوية خفيفة شوية خفيفه. شحال تخرج؟ والله ما على بالي شحال دار لنا تخرج. المهم هذا ديار صغار كيما الدار huit كبر لها، المهم تخرج 130 هكا، 135، 130، ما شاء الله تخدم. المهم تصنع حنا في الجزائر، يخدموا فيها هذه la couleur هذه وفيها ال noir وفيها كاع les couleurs تما، تقريبا كاع les couleurs دخلوا في البيضاء في كلشي. هنا راحت لنا، هنايا كنت درنا les robinets، بصح روبيني كحلة ماشي جاية هذه، غير هذه برك jeu de bouchon بيضاء، هذا ما كان défaut واحد. ولا السيد اللي قال لي ما ديرش هنا التيفلو، ما ديرش هنا التيفلو، انا ندير التيفلو خاطر الجوانه تاعهم يتقطعوا، وما نبغيش ندير الجوانه تقطع الكاع، خاطر كي تزير غادي تترخف لك في الجهة اللي من غادي. صاي علاه نديرو التيفلو؟ تغبن وصاي، تيفلو احسن باش دير الجوان، وهذيك دير الجوان تاعها تاع بلاستيك تزير يتقطع باش تكون مهني. هذه هي، بغيت نوريكم غير راديتر كي جاو دايرين ما شاء الله. هذه تاع قضية اللي تعقلوا عليها، درنا عليها فيديو، درت لكم الرقم الهاتف تاعي فيها، اللي يتحقنا عيط ثاني. نخدموا كاع الولايات تاع الغرب، الجزائر شوية الغرب شوية الجزائر، شوف من عين الدفله درت تلمسان، سعيده، تيارت، معسكر، بالعباس، ووهران ومعسكر وغليزان ومستغانم وشلف، شلف شلفه كاع نسيناهم مساكين. المهم كاع الولايات تاع الغرب، تيسيسيلت وتيارت خدموا خدمة بال garantie ما شاء الله. ما نشكر في روحي، راني غير نوري لكم برك. الحمد لله، كمال لله. ماشي انا الوحيد اللي فوق الكره الارضيه، كاين الاف تاع plombier طيارة ماشي باينين. هي الخدمه كاع الصح ال maçon، كي يكون ال maçon عوج خدمتك لازم تتبعها، كي يكون ال maçon مسقم وروح راك مهني خويا. ماشي راني ننتقد في الماسوات، كاين واحد les carreleurs راني نقول لك ما طيرلكش ب6 اشهر بالعام وتتقال على خويا اللقطة تاعي ما شقاش تلقاه. قصتي خاصهم يتنقاو، راهم مغبرين. بقانا نوضو غير chaudière سيو صوالح. حنا هذه وريتها لكم داك النهار، الخدمة هذه تاع البيانو مع الاخرى. هنا تاني وريتكم درنا هذه كحلة noir، ما مغبره الحية، ما نقاوش صحاب الغبرة، خاصها تنقى. هاي باش باش مخلط. la pompe ما تقلعش الا من نقلعو ال circuit تاع ال problème تاع هي الماء pression، تمي نقلعو ال problème تاع ال serpent هذاك اللي دايرين، خاص الارض كاع عامرة ماء، ال circuit كاع معمره بالماء، يطول باش يقلع، يدير كيما ال vase d'expansion. هذه هي، فيديو خفيف ظريف، وريتكم الراديتر ايطال. نعاود نوري لكم الخطرة التالية، والتكرار فيه افاده. انا راني كي نكرر، ما عجبكش الحال خرج، دير dislike وخرج. عجبتك الخدمة ادخل ادعي لنا ربي. ما شاء الله، من jamais انتقدت واحد ولا، بصح غادي نبدا ننتقد، خاطش علاه راهم دايرين فينا المنكر والمصوات. بنت شوية رحمه ربي من بنت تحصل في ال maçon، خاطش حيطان كاع مضوضانين. هذه هي. نعاود لكم، عمرنا circuit تاع الماء الاولى، خلينا départ retour مبلع غير باش نتاكدوا كاش قطرة كاش عفسه. هيا جا ال peintre، ومن بعد جينا ركبنا les radiateurs تاعنا، طلقنا الماء، عمرناها، عمرنا دوك رادياتور هادو ثلاثة اللي مركبهم، بقات هادي وديك البيضة تاع هذا الدار اللي حدانا والبيضة. هي نعمر الماء تاعي، نطلق la pompe، نروح déjà هذيك كنت تقطرها، راهي شحال ندير كرتون، كانت قطرت عاود زيرتها، قطرت لي هنايا عند هذا منين نزير. نطلق الماء تاعي، نسيي بالماء بارد، من بعدها كي يومين ولا ما قطرت ولا عفسه ولا هذا، راه عارف déjà نروحو تجيب معاه، ما عليه ماشي problème. نعمرو ال circuit تاعنا ونروحو، ولا نعمروها في البديه ونخلوها معمره ونروحو. كي يبغي نوضو chaudière، نسيو كاع صوالحنا، خاطر القطرة ما تبانش من يكون chaudière بحيه حامية. ايا نسيو صوالحنا، من بعد نوضو ال chaudière تاعنا، ايا وببارك على مولاها وبصحته. هذه هي، انا وريت لكم غير هكا باش لا راه بتور كلشي simple، راه خادم خدمة شابه ما شاء الله، الله يبارك له في سكنته، ان شاء الله يدخلها بالصحة والهنا. هذا ما ندعو له ربي. ايوا انا عجبتني، وهذه ماشي تاع كاين اللي يصرف بزاف، انا تعرفوني عاود الدستور عاود البنتوره صاي. كاين اللي تاع واحد متوسط، ماشي تاع واحد مولا دراهم. مولا دراهم ما بغاش يجي يعيش هنايا، هذه يفوتها، مازال باقي لها البيبان، مازال باقي لها شوية بنتوره بصحتها. هي انا عجبتني ال design، خرج شباب، غير التليفون يواسي راديتر بويزين les interrupteurs prise énergique في ال noir، خرجوا شابين ما شاء الله. هذه هي، ربي يحفظكم. دروك راه كاين الضوء غاية، خاصها nettoyage ça y est. حجرة جات كاع كاين تبان لكم في التليفون، هذه درناها بيضاء، خاص الحجرة كحلة. هذو ندير لهم شوية سيليكون، من بعد درنا لهم شي بقات غير تسمى غير نولي نطلو ça y est ونشوف. وهذه شوف كي جات دايرة هايلة ما شاء الله. وعمرنا ال circuit تاعنا واحد 3 سوايع ولا، من بعد نوضنا ال chaudière. chaudière Saunier Duval قديم كان عندي ancien modèle 2006 ولا 7، راني نقول لك نوضت دبابة انا ancien modèle C25. بصح دوك نروح لكم غادي نوريكم. بصح ما شاء الله هذه la tour التالية، ركبنا كاع ال prises اللي كانوا باقيين، مازال باقي cheminée برك، هذا ما كان ما ركبتوش. هذاك voile ما نقدرش ندير انا في ال voile اللي راكم شايفين فيديو من قبل، هذا الفيديو الثالث نكملها لكم، كنت حبستو غادي نعاود نكملها. اي تغلي ما شاء الله اخويا. ال garantie تهضرليش على ال garantie، ال garantie 100 سنة ضوئية. ديروا لنا الكراتين كاش قطرة ولا الاولى يا ربي، رانا في الساعتين ملي نوضناها ولا بقى لنا غير الشوبات ديناه غادي حولناه لسكنه واحدة اخرى، من بعد نعاودو نجيبوه هنايا. هذه déjà وريتها لكم في الفيديو اللي فات. ça y est خاص غير nettoyage. هذاك ال maçon حكيت لكم عليه خطره فات ندقلص، قلت لكم بلا من البني ماش كاينه، اسعار تاعهم غالي. ça y est ها في ال noir كي تخرج شابه ما شاء الله. ادعوا له ربي برك. قصة يخرج الربوج ça y est. قصة يخرج الربوج الزوبيا كاع وصاي خويا بيبان. من بعد نشعل ليه بنترهم والله يدبر راسها الله يسهل عليه. حنا ندعو لها دعوة الخير يدخلها بالصحة والهنا إن شاء الله. وصاي باش نوري لكم design تاع AADL كيف دايرة فيها جو. خصنا بعد نزيد نزير لها الحباشه، هاد الحباشه تاعها. الكوزينة هايلة خصها nettoyage. la plaque ركبناها اريستون، سينا الغاز فيريفينا كل سما الغاز هذا اللي وريته لكم تاع اللي فايت من الداخل. علماء الذرة قال لك لا، انا نجيبها لل chaudière direct، ما عندي شوفاج، ما عندي chaudière انا. بقات هذو نعمرهم بالسيمه بيضاء، نعمرهم بالسيمه بيضاء ونشور. كلشي راه حامي راه يغلي. هنايا قلنا لهم ديروا لنا dos d'âne، ما هذاك تدرنا الحبة تاع الرخام هنايا، خفناهم اللي يضربوا غيرين يقطعوه لنا. خاطش هذا voile ما نقدروش نحفروا فيه، interdit. يجا لما يقربوه لما يسيبوا داير voile قطع voile. هنا Saunier Duval قلبت، كاين اللي قلبت بيناتهم وراح شاعلها ولا راه 74. انا اللي زايد درجه الحرارة راه يغلي. ديغريبيت la pompe خاطش كانت مبلوكيه، خاصها نقوه. نزيد ندير cheminée هو تاع الشوبه، كي نجيب الشوبه نركبه. بقات لي غير الشوبه تما. انا دوك نديرو les essais ونخلوه يشعل يومين 4 ايام 5 ايام. بالك نركبو la thermostat ambiance بالك كيما كلاسيك. هذا 2006 وقيلا كان عند واحد immigré، وحده immigrée مسكينه في الجزائر العاصمة، هيا قاعد عندي 9 عام ولا، من بعد جبت ركبتها هنا. هيا على الورثة قاشطو. هيا تهلا في رواحكم وتشدوا ديروا abonner وتفعيل الجرس. اللي يسحقنا يعيط لنا في الرقم تاعي تلقاوه في خصائص القناة. الرقم تاع جيزي فيه الواتساب، وتاع النجمة ما فيش الواتساب. ربي يحفظكم وتهلاو في رواحكم.